معلومة على الطاير. هنسرد النهاردة 5 مكونات ووصفات من الطبيعة لطرد البلغم وتهدئة السعال وتقوية الذاكرة. 5. العسل. مش هنقدر نذكر فوائد العسل واللي ملهاش عدد، ودخل العسل كده في جملة مفيدة هيديك نتيجة هايلة، وكفاية إنه فيه شفاء للناس. اللي نقدر نقوله عنه حاول تشربه على الريق صباحاً في شوية مية، هيديك نتائج هايلة على كل الأصعدة. 4. الحبة السوداء، حبة البركة، بتعتبر من الأعشاب اللي فوائدها ما تتعدش. نقول أهمها طرد البلغم ومعالجة البرد الشديد، وأكيد بتزود المناعة. أسهل وصفة ليها إنك تخلط شوية حبة البركة مطحونين مع عسل أسود وشوية سمسم، أعجنهم مع بعض وخد معلقة على الريق وشوف النتيجة. 3. الكندر أو لبان الذكر، من فوائده الكبيرة إنه بيقوي القلب والدماغ، وله قدرة كبيرة على مواجهة البلادة والنسيان وسوء الفهم. في حالة نقعه في المية خد معلقة صغيرة، وبيعالج السعال والخشونة وأوجاع الصدر وضعف الكلى، وليه فوائد كتير. يستعمل مع العسل والسكر لضعف المعدة والرياح والنسيان، ومع المية لسائر أمراض البلغم. وبالنسبة لعلاج السعال عند الأطفال انقع منه ملعقة صغيرة ليلاً مع كوب حليب، وادي لطفلك منه نص الكوب صباحاً. وفي كل الأحوال لما يكون منقوع بيكون معالج جيد جداً للسعال والنزلات الصدرية ومريح للأمعاء. 2. الزبيب. للزبيب دور فعال جداً على تقوية القدرات العقلية وخاصة الذاكرة. أكيد مش كلنا كنا عارفين ده. أكله على الريق بينشط ويقوي الذاكرة، وبيعتبر الزبيب من أهم محفزات الجهاز العصبي. طب ليه؟ لأنه بيحتوي على فيتامين بي، وفيه كمية تانية من المعادن اللي بتعمل على تقوية الجهاز العصبي للجسم. ونصيحة لطلابنا الأعزاء عموماً واللي داخلين على الامتحانات، حاولوا تنتظموا على كميات معقولة يومياً من الزبيب، وده هيحسن أدائكم بشكل ملحوظ. وضيف لده إن الزبيب بيشتمل على عناصر مضادات الأكسدة واللي بتحمي الجسم من مرض الزهايمر وبيقوي خلايا المخ. 1. الزنجبيل. يمكن طعمه مش مستصاغ شوية، لكنه بصراحة هو مفاجأة كبيرة في عالم الطب البديل، وفوائده كتيرة قوي. منها بيقوي الذاكرة، مسكن لآلام الحيض، بيوسع الأوعية الدموية، طارد للغازات، وبالطبع بيعالج أمراض المعدة والأمعاء، مقوي للأعصاب ومقوي للجهاز المناعي، طارد للبلغم لو حطيته مع معلقة مستكة وامضغهم وشوف النتيجة، وكمان مدر للبول. طب والناس اللي بتشتكي من ضعف الذاكرة وقلة الحفظ والنسيان، اكتب ورايا الوصفة دي. خد من الزنجبيل المطحون حوالي 55 جرام، ومن الكندر أو لبان الذكر 50 جرام، ومن الحبة السوداء 50 جرام. اخلطهم مع كيلو عسل نحل، وخد منه ملعقة صغيرة على الريق يومياً، ويفضل مع صنوبر أو زبيب إذا كان متاح، واستمر عليها وشوف النتيجة. في ملحوظة صغيرة كده، ما تحكمش على أي تجربة قبل ما تاخد وقتها، يعني لازم تستمر عليها فترة بعدين تشوف النتيجة. من فوائد الزنجبيل للتبلد الذهني، حط ربع ملعقة زنجبيل على كوباية حليب مغلي، ويفضل برضو إنك تاكل بعديه زبيب أو صنوبر إذا كان متاح. للي بيشتكوا من القولون العصبي، في حالة شعورك بالألم اخلط 50 جرام من الزنجبيل المطحون مع 50 جرام من الكمون المطحون على نص كوباية مية، وعليها معلقة صغيرة من الخل. بعض فوائد الزنجبيل: مفيد في أمراض المخ والأعصاب زي الزهايمر، بيخفف من الإحساس بالقيء والغثيان، بيعتبر علاج ساحر للإسهال وألم البطن، مسكن للآلام المزمنة وبيساعد في علاج الأنفلونزا. وفي الشتاء ما أقولكش مشروب ساخن مالوش حل، هيديك شعور بالدفء في عز البرد. أطير أنا بقى. ما تنساش سبسكرايب لو عايز تتابع معلومة على الطاير.